بطريقة تانية. لما بيبقى في جيش هيهجم على مملكة في العصور القديمة، كانوا عاملين حاجة اسمها ايه، طبول. الطبول دي كانوا بيعملوا بيها ايه؟ الطبول دي كانت للإنذار. يعني ايه؟ يعني وقت ما تدق الطبول، دق الطبول الحرب، معنى كده ان في عدو هيهجم عليا. تمام. ده ايه؟ انذار. الانذار لو العدو ده هجم وانا مش مستعد، خلاص هتموت، او هتؤثر، او هيحاصر المكان اللي انت فيه، فانت مش هتعرف تعيش. هو ده بالظبط اللي احنا عايشينه النهارده. احنا النهارده في جالنا انذار. لو اتعاملنا معاه على انه انذار، هنقدر نستعد ونتعايش ونعيش. لو اتعاملنا معاه على انه واقع، يبقى خلاص هنسلم. لو اتعاملنا معاه على انه عدو قادم وانا خايف ومرعوب، فانا مش هقدر افكر. انا النهارده هنفذ كل التعليمات اللي بتطلب مني، وممكن ما انفذهاش صح، وممكن انفذها من غير اقتناع، وممكن احاول اكسرها او ما اعملهاش علشان انا مش شايف ان ده صح، انا مش مقتنع، انا مش شايف ان ده انذار. بس لو فكرت فيها ان هو انذار، ده معناه ان انا النهارده عندي فرصة ان انا استعد. طيب علشان استعد اعمل ايه؟ اشوف الانذار ده بيكلمني ليه، يعني الانذار ده جالي ليه. الانذار ده جالي علشان انا النهارده مثلا لما قعدت في البيت فكرت كده فجأة، هو ايه المطلوب؟ المطلوب ان انا اتغذى تغذية صح. ايه ده؟ يعني الانذار ده اولا بيقول لي ان انا لازم اخد بالي من صحتي. ايوه، تخيل اول حاجة طلبت مننا ان احنا ناخد بالنا من صحتنا. معقول؟ طب ما هو ده في مصلحتي، وفي مصلحة بيتي، وفي مصلحة شغلي، وفي مصلحتي العملية، لان انا لو هيلثي، لو صحتي كويسة، هقدر انتج وهقدر اشتغل وهقدر اخد بالي من بيتي وهقدر احافظ على اولادي وهقدر احافظ على الحياة اللي انا عايشها. ايه ده؟ انذار بيقول لي لازم اخد بالي من صحتي. تخيل. طيب الحاجة التانية اللي طلبت مننا ايه؟ طلب مننا ان احنا stay home، اقعد في البيت، وعقم كويس، واستخدم مطهرات، اغسل ايديك، اعمل كذا اعمل كذا، كلها حاجات تخص النظافة الشخصية. و احتياط. احتياط لإيه؟ للجراثيم والبكتيريا والميكروبات وكل الحاجات الجميلة دي. طب ما احتياط، وانا المفروض اصلا ايه؟ المفروض ان انت في الطبيعي بتعمل ده. يعني المفروض في الطبيعي لما بحس ان انا مثلا لمست سطح غريب او الكلام ده، ما انا بغسل ايدي. حاسس ان في كذا، انا بغسل ايدي، ماشي. اه مش كتير زي دلوقتي لان انا عارف او جالي انذار ان في مرض. بس ده الطبيعي، ده الطبيعي اللي لازم اعمله ولازم اعلمه لاولادي ولازم اعمل كذا. يبقى انا عندي اهتميت بصحتي وبحياتي الشخصيه، صحتي الشخصيه، صحه جسمي، اللي هو هيقدر يخليني اعيش لقدام، واقدر انتج واقدر اشتغل واقدر افكر صح، لان انا طول ما جسمي صحي طول ما انا هفكر صح. تمام. والمفروض افكر ازاي اكل وازاي اشرب، وده هيساعدني كتير لان مش هيخليني اتخن زياده عن اللزوم، اعمل كذا. لا، ده انا النهارده بقت معروضه قدامنا كل الاغذيه الصحيه ببساطه على في بص، في كل الاعلام كل الناس بتطلب مننا ان احنا نتغذى غذاء صحي. يعني النهارده اللي بيبيع عطارة بدأ يتكلم، انا العطارة بتعمل واحد اتنين تلاتة اربعة. النهارده النصايح، لا كل عسل الصبح، لا بصل، لا توم، لا خضار، لا فيتامين سي، لا فيتامين بي، لا كذا. كل الحاجات دي، دي حاجات فعلا صحية ومطلوب مني ان انا اكلها. فده الطبيعي اللي المفروض اعمله في حياتي، ده الطبيعي، هو انا مش حاجة جديدة عليا. فاذا هو انذار، مش موت. يعني الموت ما جاش، لا ده انذار بيقول لي اعمل واحد اتنين تلاتة وانا هبدأ اتحرك على الحاجات دي. طب ايه تاني؟ ايه اللي بعد كده؟ لا، المفروض النهاردة ان انا عندي حاجة مهمة جدا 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 في الشخصية كأب او كأم. يعني انت ايه؟ انت تابع ولا قائد؟ يعني ايه؟ يعني النهاردة انت تابع ولا قائد؟ انت تابع يعني اللي بيتقالك عليه بتعمله وخلاص وبتنفذ وانت مش فاهم. اذا انت مش هتنفذ صح ومش هتتعامل مع الوضع ده صح. طب لو انت فاهم النهارده انت تابع ولا قائد، قالوا لك في التلفزيون اغسل ايدك وتعقم واقعد في البيت وكذا وكذا وكذا، لا محدش يقول لي ايه ده. يعني ايه محدش يقول لك؟ اه انا اتعلم واخد المعلومات دي وافكر فيها صح. هي كده كده صح. ما هو احنا لو الحاجات اللي احنا قلناها من شويه بتقول ان الحاجات دي صح، اذا المفروض تبقى ايه؟ قائد. بمعنى